السلام عليكم ومرحبا بكم جديد في سميرة كويزين. ضمن حلويات العيد غنحضروا اسرع وارخص حلوى ديال العيد بدون فرن بدون حليب مركز محلى بثلاث ديال المكونات. غير ربعه ديال الكاوكاو غتخرج لنا عدد كبير ديال الحلوى كما شفتوا قدامكم. وكذلك غادي نخلي لكم حتى الوزن اللي عطاني هاد المقادير اللي تقاسمت معكم. حلوه اللي ساهله وغير بثلاثه د المكونات وبدون فرن دغيا دغيا كتوجد. اللي عجبو الفيديو كيف العاده ما ينساش يخلي لي لايك كتشجيع منكم لمزيد من العطاء ومتابعه واشتراك في القناه. وعلى بركه الله غنحتاجوا هادو هما ثلاثه د المقادير اللي غنحتاجوا لهم: الكاوكاو، شوكولاط ابيض، انا استعملت با ديال الشوكولاته اللي كيكون اقتصادي، وبسكوي ماريا. غادي نحتاج معاهم معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، ممكن تستغناو عليها، ونكهه ديال الشوكولاط اللي تتعزز لينا النكهه ديال الحلوه ديالنا وكتجي لذيذه. على بركه الله غادي ناخذ اول حاجه الشوكولاط وغادي نديرو يذوب في حمام مريم بدون اي اضافات. وغادي ناخذ الهشوار وغادي نطحن البسكوي ونطحن كذلك الكاوكاو. انا استعملت الكاوكاو بلدي كتكون الحبات نتاعو صغيره، حمرته في الفران حتى كيذهب وقشرته ونقيته، يعني حيت ليه ديك القشره. الطريقه اللي ساهله بزاف هاد الحلوه هذه من اسهل الحلويات اللي ممكن نحضروا، كتجي لذيذه كيحماقوا عليها الوليدات الصغار وحتى الناس الكبار، كتجي لذيذه بمكونات واخا اقتصاديه ولكن المذاق تيجي زوين بزاف. على بركه الله كنطحن بالهشوار البسكوي حتى كيولي بودره. انا خيرت استعملت بسكوي مريم، نتوما اي بسكوي يعجبكم ممكن تستعملوه، ممكن تستعملوا الصابلي ديال الكوك حتى هو كيجي لذيذ. صافي غادي نطحن البسكوي وضعته على جنب، وغادي نطحن دابا الكاوكاو او الفول السوداني حتى كيطلق لينا الزيت ديالو، يعني حتى كيولي معلق باش كيعطينا مذاق زوين في الحلوه. كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا كيولي معلق. صافي غادي نجمعوه على جنب وندوزو على بركه الله نخلطوا المقادير ديالنا. صافي غنبدا نضيف هنايا الشكلاط اللي ذوبته على حمام مريم بالتدريج مع الكاوكاو باش كيتطلق وكينسجموا لينا المكونات. وكنحتاج هنايا نستعمل غير معلقه كنحرك بها المكونات مزيان. هنا غادي نضيف معلقه كبيره ديال الكاكاو المر، وغادي نضيف معلقه صغيره من نكهه الشوكولاته. الشوكولاته السوداء كتجي واحد المذاق اللي هو قوي وزوين. ممكن تستعملوا نكهه الكراميل حتى كتجي مع هاد الحلوه، النكهه ديال القهوه او الكابوتشينو، كاينين نكهات بزاف خاصه هاد ثلاثه كيتواتاو مع الشوكولاط والكاوكاو. صافي وكنحرك المكونات مزيان. ما تبخلوش على احبابكم والاصدقاء ديالكم انكم تبارطاجيو معهم هاد الحلوه هذه، كتجي زوينه وسهله. علاش لا في مواقع التواصل ان شاء الله باش تعمل فائده للجميع. صافي بعد ما نسجمات ديك الكميه اللي درنا ديال الشوكولاط مع النكهه ديال الشوكولاط والكاكاو المر، غادي نضيف البسكوي اللي طحناه ونحرك الكل جيدا. من الاحسن نضيفوا الشوكولاط بالتدريج باش كنضمنوا انه ديك المكونات انسجمت مع بعضياتها، ما يبقاش عندنا كتل في وسط الحلوه ما يتطلقوش مع داك الشوكولاط. صافي وكتكون تقريبا الحلوه ديالي راها واجده. وقبل ما نستعمل المول ديال السيليكون لاول مره غادي ناخذو نغسلو مزيان بالصابون تاع تنظيف الاواني مع الماء الساخن، ومن بعد ملي كينشف كناخذ واحد القطيره ديال الزيت كنمسحو بالبانسو وكنمسحو عاود من بديك الدهينه ديال الزيت. كناخذ كلينكس وكنعاود نشف ديك الزيت باش كنضمن انني نستعمل المول ديالي وتخرج ليا الحلوه الشكل ديالها مقاد في اول استعمال. صافي ضفت اخر كميه اللي تبقات عندي ديال الشوكولاط، وكما كتلاحظوا راني زدت الكاكاو المر واحد نص معلقه. بغيت الخليط نتاع القهوه يجيني عفوا ديال الحلوه ديالي يجيني قهوي مارون. صافي وها هو الخليط نتاع الحلوه ديالتنا واجد. ثلاثه د المقادير حلوه اللي هي ساهله نقدروا نحضروها في الدقيقه 90 للعيد، فكتجي زوينه اي مناسبه ممكن نحضروا هذه الحلوه هذه، ماشي غير في الاعياد وفي المناسبات. فغادي ناخذ كما قلت لكم المول اللي سبق ودهنته بقطيره خفيفه تاع الزيت، غادي ناخذ معلقه صغيره، وفي هذا الجو بارد كنخلي الخليط ديال الحلوه ديالي تحت من الماء الساخن، يعني كندير واحد كاسرونه فيها ماء سخون وكنحط الاناء من فوق منها.
اما بالنسبه للحلوى فاش كنديروها في المول راه دغيا دغيا كتجمد، ما كتاخذش نهائيا الوقت. صافي كنبقى نعمر بمعلقه صغيره. ملي كنعمر تنخبط المول ديالي على سطح العمل بهذه الطريقه هذه باش ما كيبقاوش فراغات في وسط الحلوى ديالنا. صافي اللي بانت ليا راه نزلات الخليط نتاع الحلوى نزل، كنزيد ليه الكميه باش كيعمر حتى الفوق باش كتجي الحبه ديالنا كامله. صافي وكنستمر غير كيجمد كنديمو ليه وكنعاود مره واحده اخرى نعمر بالخليط نتاع الحلوى حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. في هذا البرد دغيا دغيا كيوجدوا. ملي كتكون الحراره كنحتاجوا نستعملوا واحد البلاطو نحطوا فيه لي مول ديالنا ديال السيليكون، ندخلوا اما المجمد اما الثلاجه باش كيجمدوا عندنا بسرعه. صافي كما كتشوفوا كنديمو ليها كتجيب على هذا الشكل هذا، كتجي زوينه. ممكن نتوما الا بغيتوش تحضروهم حليوات اللي هما صغارين في الحجم ممكن تستعملوا نفس الشكل بحجم كبير. راه كاينين عند بائعي مستلزمات الحلويات يكونوا فيه 15 حبه كبار، هذا فيه 24 كيكونوا حبيبات صغار، كيجي الشكل ديالهم زوين وكيعطيو عدد اكبر. صافي غادي نستمر هكا حتى كنديمو ليه كامل ونعاود نعمرو ونخليه تاني يبرد وهكا حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. غادي نذكر معكم عدد الحبات وحتى الوزن شحال عطاني بالكيلو. هاد الحلوى هذه اللي استعملت فيها 200 غرام ديال البسكوي ماريا، 250 غرام ديال الكاوكاو، ونص كيلو 500 غرام ديال الشكلاط ابيض كالا بدون اي اضافات، ذوبته غير على حمام مريم. هنا كنعاود نعمر المره الثانيه ونبقى غادا هكذاك اللي حيته كنحطها هكذا في بلاطو على جنب حتى كنكمل الكميه اللي عندي كامله. هنا صافي كملت، هذا هو العدد اللي تحصلت عليه. غادي ناخذ الشكلاط كحل ذوبته على حمام مريم كذلك وغنبدا نعمر في ديك الحفيره اللي عندي في الحلوى. ماشي ضروري تستعملوا هذا الشكل، اي مول ديال السيليكون ممكن تستعملوه. وإلا بغيتوا شكيلات بدون مول ديال السيليكون ان شاء الله نحضرهم معكم على شله. صافي غادي ناخذ قبل ما يجمد داك الشكلاط اللي درناه في الوسط كناخذ العقيق وكنزين به على هذا الشكل. كناخذ عقيقه بيضاء وعقيقه كحله وكنعملهم فوق من الشكلاط باش كيلصقوا وكيجمدوا يجي الشكل ديالهم صراحه زوين بزاف. صدقوني هذا الشكل هذا حماقوا عليه الوليدات وحتى الناس الكبار تعجبهم لان فيه النكهه اللي هي زوينه وخفيف. صافي غادي نستمر حتى كنكمل. كما شفتوا معايا عطاني عدد من الحبات ديال 152 حبه. الا استعملتوا المول اللي كيكون كبير اكيد غتحصلوا على عدد اللي هو قليل. بالنسبه للوزن بالغرام فعطاني كيلو وربع من هاد الحلوى هذه اللي هي بارده بدون فرن. كنكون وصلنا لنهايه الفيديو، ما بقى لي الا نقول لكم تهلاو في راسكم والى الملتقى في فيديو قادم باذن الله. استودعكم في حفظ الرحمن، مع السلامه.